إمام علي رضا إمام ومحمد الجواد إمام علي الهادي إمام والحسن العسكري إمام والحجة المنتظر إمام هؤلاء صلوات الله عليهم أجمعين أئمتي وسادتي وقادتي وشفعاء بهم أتولى ومن أعدائهم أتبرأ في الدنيا والآخرة ثم اعلم يا سيد محمد تقي بن سيد منظور شام أن الله تبارك وتعالى نعم رب وأن محمدا صلى الله عليه وآله نعم رسول وأن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وأولاده الأئمة ال11 نعم الأئمة وأن ما جاء به محمد صلى الله عليه وآله وسلم حق وأن الموت حق وسؤال منكر ونكير في القبر حق والبعث حق ونشور حق والصراط حق والميزان حق